قبل ما نبدأ حلقتنا النهاردة دي الكومنتات الحلوة بتاع الناس الحلو، ولو حابب الكومنت بتاعك يظهر في الفيديو الجاي انزل اكتبه حالا وانا هقوم بالواجب. وحشتوني جدا والله، ازيكم عاملين ايه؟ خلونا قبل ما نقول اي حاجة نصلي على الحبيب محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بصوا يا جدعان، احنا النهاردة هنلعب لعبة اسمها تيست ميكو. اللعبة عبارة عن ان احنا هنبني مطعم وهنعمل بقى فيه الاكلات ونخلي الناس تخش تاكل عندنا ونكسب من وراه ونخسر برضه وكده. يلا بينا يا شباب، هنبني اكبر مطعم في اللعبة ان شاء الله. اول حاجه هنعملها المفروض اصلا ان دي حته الارض دي بتاعتنا ملكنا، يعني هنعمل جدار الاول، دي اول حاجه طبعا. بس احنا معانا 2000 جنيه بس، 2094 احنا عايزين نستغلهم صح عشان نعرف نبني المطعم ده. ماشي، عايزين نعمل باب حلو كده، باب هنا مثلا هنا ماشي، ونعمل شباك هنا مثلا ماشي. وبعد كده طبعا هنختار بقى الحاجات اللي هي بتاع المطبخ عشان نظبط الكلام كده. دي الكابينة، دي المكان اللي بيقطع عليه والكلام ده. دي ديش وشر، غسالة اطباق، ده بيحمر البطاطس. دي الخزينة، ودي كاتنج بورد، دي اللي هي بيقطع عليها تقريبا. هتحط هنا كده ماشي تمام. بعد كده التلاجة، لا خلي التلاجة دلوقتي، احنا ممكن نحط حافظ الطعام كمان هنا مثلا. بعد كده ممكن نحط فراير كمان مثلا، دي فراير ده اللي هو القلايه ديت، بحيث ان هما ما يعطلوش. عايزين كمان مكان يقطع عليه برضه. ايه ده، احنا عمالين نصرف الفلوس؟ احنا ايه لسه ده، احنا لسه قدامنا بلاوي زرقاء. ايه يا جدعان في ايه، ان شاء الله هتكفي. عموما واحنا الحاجه اللي مش هتنفعنا بعد كده ممكن نبيعها عادي. خلي دي، لا ايه ده، دي ملهاش مكان ازاي يعني، مش فاهم. بصوا يا جدعان، انا هبيع دي وهحط دي، وبعد كده هنحط بقى الترابيزات. احنا ممكن نبتدي بالترابيزات دي الاول، دي كده اهو. بصوا المنظر يا شباب من فوق اهو. هحط بقى الكراسي كمان، حلو. فاضل معانا 622 جنيه، هنعمل بيهم ايه بقى؟ المفروض ان احنا دلوقتي هنشتري اطباق كام عدد؟ لا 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 لا، ايه يا عم، ايه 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 ايه، 1 2 3 4 5 6 اطباق. وبعد كده هنجيب الاكل طبعا، هنشتري بطاطس طبعا، دي ارخص حاجه واقل حاجه دلوقتي لازم نبتدي بيها. ده كده فل قوي. بس يا جدعان المطعم بتاعنا لسه صغير قوي، يعني ما عملناش لسه فيه حاجه. ده الراجل بتاع الاطباق ده، الراجل ايه ده، بتاع البطاطس ده ولا بتاع الاطباق؟ ايه يا عم انت رايح تودي في ايه؟ ده تقريبا بتاع الاطباق. الاطباق خلصت يا جماعه، نخش بقى اللي بعده. عايزين كده حته شجره كده بس، عشان ايه، نخليها هنا اهو كده اهو، ايوه، بس عشان الزباين اللي داخله يبقى مزاجهم حلو وهم بياكلوا. يعني نجيب بقى موظف يا جدعان، ايوه. حطه فين بقى؟ هو كده كده هيتحرك اكيد يعني، تمام. نجيب موظف كمان عشان واحد يطبخ والتاني يغسل. ايه ده، الراجل بتاع البطاطس وصل يا جماعه، الراجل بتاع البطاطس وصل، افتتح المطعم بتاعنا الجميل ده. دلوقتي بقى معانا موظفين اهمت، معانا 2، مش عارف ازود ولا لا، بس ممكن نحتاج قدام. معانا 2 فراير اهمت اللي بيقلوا البطاطس، ومعانا مكانين يقطعوا عليهم البطاطس. عايزين بقى نكسب فلوس، عايزين فلوس. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنفتتح المطعم. لا ثواني نتاكد برضو، حلو. يلا نبدا، بسم الله. خليها ب 15 جنيه بس الساندوتش. يلا يا ناس، يلا يلا حبيبي خش في مطعم هنا، اكل اهو، في اكل. ايه ده يا زمان بتخش ليه؟ يا جدعان في ايه يا جدعان، وانا غالي ولا ايه؟ دي هتخش، دي هتخش. زمان مش راضي تخش، هعمل ايه دلوقتي؟ خش يا بنتي، يا بنت، ايوه اهي اهي، دخلت يا جدعان، دخلت. يلا يا ابني حضر لها البطاطس بسرعه بسرعه، مش عايز الزبون يقف. ان احنا دلوقتي بقى عايزين نلم الفلوس اللي احنا دفعناها في تظبيط المطعم، من ساعتها عمالين نصرف، عايزين فلوس بقى، عايزين نخلي الزبائن كده فرحانه. ممكن نعمل ايه؟ طبعا احنا طالبين بطاطس تانية. لا احنا لسه ما طلبناش، لازم نطلب بطاطس عشان الزبائن ما تهربش. ممكن نطلب 5 مثلا على ما بس يخلصوا الرفين الجمال دول. ممكن نسرع العمليه شويه، ممكن نعمل كده اهو في السريع بس كده عشان المكسب، عايزين نكسب بسرعه. احنا عايزين غساله اطباق كمان، دي شوشر دي، ايوه واحده كمان اهي قدام الزبون. ممكن نحركها جوه؟ لا ما هو التاني مش عارف يتحرك. جالنا ريفيو على المطعم بتاعنا اهو، بيقول لك المطعم نظيف وجميل بس المنيو صغيره. ايوه ماشي، انا عارف ان المنيو صغيره لسه ما فيهاش حاجه، الديكوريشن عايز يتظبط شويه. طب ايه ده، احنا كده بنخسر. ايه ده، ما فيش بطاطس يا جماعه، ما فيش بطاطس والله. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ المشكله الراجل بتاع البطاطس ده بيجي متاخر قوي. مفيش
طب كويس ان احنا عندنا شويه بطاطس متبقيين من الزباين اللي فاتت. الناس واقفه طوابير طوابير. طب احنا عايزين نوسع كده، عايزين نوسع على نفسنا المطعم ده لغايه لما البطاطس تشرف ان شاء الله. الراجل بتاع البطاطس بيتاخر قوي، مش عارف جايبها من انهي حته بالظبط. عايزين نوسع المطعم شويه يا جماعه، عشان بس نحط ترابيزات كده بقى ونظبط الزباين ونروق عليهم والكلام ده. كده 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 ايه ده، وانا بشتري بالبلاطه عم كبر كده شويه يا جماعه اهو. ممكن نشيل بقى ده، ممكن نحط ترابيزه كمان مثلا، ترابيزه اهو هنا كده مثلا، وممكن نحط عليها كراسي. لا الكرسي اللي ب70 ده غالي، ممكن نحط عليها كرسي بس كده مؤقت دلوقتي عشان الزبون اللي يخش يقعد عليها. هو ده بكام الكرسي ده؟ الكرسي ده ب40. ايه ده ايه ده، احنا محتاجين ايه ده، ده في ناس دخلت جوه يا جماعه. طب وبعدين ايه ده، ده احنا بنخسر. شكلي هقفل البتاع ده دلوقتي، شكلي هقفل المطعم ده دلوقتي، ده انا بخسر مش بكسب. ده احنا عايزين نغلب بطاطس شويه، الراجل رفع علينا السعر. احنا عايزين نخلي باب المطعم ده في النص، نقفل على الزباين. الله ده نزل لهم بطاطس اهو. لا احنا عايزين كمان موظف يا جدعان، هنشتري كمان موظف عشان ينزل يخلص الموضوع ده عشان ينجز لنا الدنيا. ايه ده البطاطس، البطاطس يا خرابي يا خرابي، المطعم بيضيع مني يا جماعه، المطعم بيضيع والله. انا فاشل انا فاشل. حط باب، بصوا يا جماعه نحط باب في النص هنا كده، يعني مثلا هنا كده، هنا كده مثلا. ايه ده، ده كانوا ايه، لا ده كانوا واقفين مستنيين. كل ده كان واقف مستنيني عشان شلت لهم الباب، مفيش باب خالص. ممكن نشيل دي برضه، ما ينفعش نشيل دي. ده ايه، طلعت منين؟ طلعش من هنا، طلع من الباب. انا عامل لكم الباب ده ليه؟ هنا مثلا كده، عايزين نظبط لهم ديكوريشن يا جدعان عشان يدونا ريفيو عالي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، انا بخسر يا جدعان والله، سالب 100. ايه ده انا بخسر ليه؟ انا ممكن بقى، طيب بالنسبه للترابيزه احنا ممكن نحط عليها ورده. ايوه يا خراب، ده انا معيش حق، معيش حتى حق الورده. احنا ممكن نزود كمان اللي هي البتاع اللي بتشيل البطاطس دي. ايوه مفيش، معيش فلوس اصلا، معيش فلوس. ها يا جدعان ده ايه كده، ممكن نحط ده ايه ورد. ايوه عشان يدوني تبس زياده، يدوني بقشيش زياده. طيب كده كل حاجه ماشيه زي الفل، بس احنا دلوقتي ما بنكسبش، احنا بنخسر للاسف. مش عارف هو ده مطعم ولا ده خرابه، اللي انا عاملها دي خرابه دي ولا مطعم. يلا يا عم هات هات كمان بطاطس، هات كمان بطاطس. يلا ما احنا عمالين نشتري في بطاطس بس مش عارف نزود حاجه، مش عارف، عايزين نزود حاجه تانية مش عارف ازود ايه بصراحه، اصلا مش معايا فلوس. الزبائن دي ما بتديناش فلوس ليه؟ ممكن نحط لهم حاجه هنا كده ديكوريشن، صورة بنتنج. ده دي ايه دي، فيش. الحاجات دي غالية اوي يا جماعة والله. طيب احنا مبدئيا كده لغاية دلوقتي زي الفل، ماشيين زي الفل، بس ما بنكسبش برضو. اعمل ايه، ولو رفعت سعر البطاطس فالناس ما عادتش بتخش. بص بص اللي ماشي ده، بص الاتنين اللي ماشي، انت ايه ماشي بتعكسها ولا ايه؟ احنا كده عايزين نقلل سعر البطاطس، كده عايزين نقلل سعر البطاطس. ايوه الراجل بتاع البطاطس جه اهو. ايوه العب العب قشطه. عايزين نزود كمان موظف، الفلوس بدأت تزيد اهي يا جماعه والله، الفلوس بدأت تزيد اهي 123. يا مسهل، احنا عايزين نحط لهم شويه ديكورات هنا. لا احنا عايزين ترابيزه كمان، الترابيزه دي محطوطه غلط. لا فين الراجل بتاع البطاطس؟ 16 ب 16 بقى يا معلم، 16 ب 16، وعيد لي عيد لي الموضوع ده. يخرب ايه ده، ده انا خسرت انا عشان اشتريت البطاطس يعني. طب احنا عايزين ترابيزه هنا كمان بسرعه بقى كده، نحط ترابيزه فين الترابيزه. ايوه هات لي بس ترابيزه هنا كده. ايوه هات لي بقى 4 كراسي، مش كراسي ارخص من كده. اولد شير، نحط دي هنا كده وده هنا كده. معيش فلوس يا جماعه والله، ما عادش معايا فلوس. الله يا عم هات لي ورده هنا. ايوه ظبطني كده، ظبطوني كده يا جدعان. انا عايز اشيل دي بقى خالص، الحته دي كلها انا عايز اشيلها ونزود. الراجل بتاع البطاطس جه، حلو. ايه ده، ده الراجل بتاع البطاطس دخل ما لقاش حاجه، حط لي البطاطس فين، انت رميتها على الارض ولا ايه؟ لا ممكن نحط دي كمان واحده من دي، بحيث ان احنا ايه هنشيل كله جنب بعضه عشان نزود بقى نزود البطاطس بتاعتنا تبقى كتير. ايوه والله يا جدعان رصه الحاجات بتفرق برضه، ما بيلفوش كتير على ما بيروحوا يجيبوا حاجاتهم ويقطع البطاطس وبتاع. هي هتحط هنا، ايوه حلو كده. احنا عايزين والله نخلي الجنب ده كله المطبخ والجنب ده الترابيزات بتاعتنا بس. ايه ده احنا بقينا بنكسب والله يا جدعان، حلو حلو. عايزين بقى نشيل الترابيزات دي خالص قبل ما الزباين تيجي،
لا لا لا، ده الفلوس بدأت تزيد والله. بص بص يا جدعان، 537 ما شاء الله. حلو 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 حلو، عايزين نروق الدنيا كده. ادي كرسي هنا كمان وكرسي هنا. انا كده الله، ينفع احط كرسي هنا كمان. حلو حلو جدا والله، حلو. عايزين، انا كان نفسي اشتري لهم البتاع دي. ايوه الله، شفت الشباب اللي فرحوا دول؟ حلو قوي. زين صبره. الله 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 الله، ده بقى فرحان اهو. عايزين كمان صبره هنا. لا بس المطبخ كده مش لذيذ، والناس بتخش تقعد على الترابيزات، يعني ما بتحبش البنك ده. حلو، ممكن نشيل بقى البنكات دي خالص. احنا ممكن نوسع كمان، ممكن نحط بس الترابيزه دي هنا اهي. مؤقت بس، مؤقت مؤقت. عايزين فلوس، عايزين فلوس. ايوه، حط لهم ورده برضو هنا عشان ايه، يتكيفوا. ايه ده، انا بقى عندي بطاطس كتير جدا ومفيش مكان، والراجل بتاع الدليفري بيجي بسرعه. لا احط لهم مكان ب 80 يعني. اهو اهو ده فل قوي اهو. عايزين بقى نكبر المكان شويه. بصوا يا جدعان، المطعم من فوق اهو. اهو بص اللي بياكل ده، بصوا اهو، بصوا متمزجين اهو. كلهم بيقعدوا على ترابيزه مع انهم ما يعرفوش بعض، كلهم بيقعدوا على ترابيزه واحده. 184، احنا كده بنخسر ولا بنكسب؟ مش عارف. عايزين نعلي سعر البطاطس شويه. لا كده العمال، احنا محتاجين واحد عامل كمان عشان النظافه وعشان الدنيا دي. حلو، احنا كده بقى عندنا مخزون بطاطس حلو كتير كتير يعني. احنا ممكن نكبر بقى يا جدعان حجم البتاع ده شويه يعني. ممكن ايه، عشان بس الفلوس برضو اللي معانا، احنا ممكن نكبر المساحه من هنا كده. يعني اللي على البنك ده ما عادش حد بينزل له حاجه، زعلان. بصوا بصوا يا جدعان، اللي على البنك دول مستحقرينهم والله. انا هشيل لكم البنك ده دلوقتي. عايزين نحط بقى جدار عشان نكبر بقى المطعم بتاعنا كده. وكان ده انا معيش فلوس يا عيني. بصوا المطعم يا جدعان لسه في بلاوي. نشوف كده الدنيا ماشيه هنا ازاي. في كل حاجه اهو. احنا عايزين نزود اطباق شويه، لان يعني الزبائن بدات تدخل. احنا ممكن نزود لهم كمان 5 اطباق. الراجل بتاع البطاطس شغال حلو قوي. بص مللنا الدنيا بطاطس، خلص لي فلوسي على البطاطس. اقلل شويه بقى، 5 بـ5 كده، 5 بـ5، لان البيزنس بتاع دلوقتي بقى ما شاء الله كبير. بس احنا محتاجين اطباق فعلا. ممكن بقى نكمل بقيه الجدار ده. عايزين نكبر المطعم بتاعنا يا جماعه. راحت الحته دي كده عشان ايه. ايوه الله، بص يا جدعان اهي اهي المطعم بتاعنا يا جدعان. بس مش عارف ليه الزوم صغير. ايه ده انا بخسر. طب حلو حلو، احنا كده كده هنشيل الجدار ده بقى اهو. ده كده كده يا خرابي، شلت البتاع بالبطاطس كلها. يلا مش مهم. عايزين بقى نظبط كده، عايزين نعمل حته هنا كده للمطبخ، مش عايزين الزبائن يشوفوا الاكل بتاعنا كده. ممكن نعمل مثلا ايه، حته كده مثلا اهي اهو. بصوا بصوا، هو ده المطبخ. ممكن نحط له باب صغير مثلا، دور. ايوه اهو، اللي هو الباب اللي هو المفتوح ده. استف استف اهو اهو. بس ممكن ناخد بقى الحاجات بتاعت البطاطس ديت نحطها هنا كده، ودي نحطها هنا. احنا عايزينهم كلهم جنب بعض كده. انا حاسس ان المطبخ ده هيبقى صغير، مش عارف ليه. عايزين نكسر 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 نكسر، ونعمل بقى جدار كمان كده، حته كمان كده، حته كمان اهو، حته هنا كمان. عايزين بقى ندخل حاجتنا دي جوه، بدل ما هما محطوطين كده قدام الزباين، مش حاجة حلوة يعني، شكلهم مش حلو. اهو يا جدعان، بصوا يا جدعان، كده 100 100 قوي. نحط بقى ترابيزات بقى كده، خلاص المشروع بتاعنا كبر. نحط ترابيزات مثلا، ممكن نحط ترابيزة هنا كده. لا احنا عايزين بقى نشيل الترابيزات دي خالص اهو. ممكن نحط ترابيزة هنا، ايوه هنا كده، وهنا وهنا وهنا، واحدة هنا بس. طبعا هنشيل دولت دلوقتي. واحدة هنا واحدة هنا. نجيب بقى كراسي بقى. ايه ده يا خرابي، ده انا مش واخد بالي، الفلوس بتاعتي نقصت والبطاطس بدأت تنقص. لا احنا عايزين نكبر المشروع شوية، عايزين نحط بتاع اسمها ايه، فراخ وكده. قال لا، بيقول لي هاي ورك، بيقول لي حط لي كمان. ايوه ده زعلانين، بيقولوا ان الشغل اللي انت مديه لنا ده اكبر من العمال. عايزين كراسي يا جدعان. مشكلة الكرسي الواحد ب 40. طيب دي 1 2 3 4، 1 2 3، معيش فلوس.
بعمل ايه طيب؟ البطاطس بدأت تخلص. لا ده احنا عايزين نزود كمية البطاطس. تعالى بقى هاتلي بقى هاتلي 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 يا خراب اسود، ده احنا بقينا بنستلف. الحمد لله الراجل بتاع البطاطس ملهلنا على اخرها. عايزين نقلل بقى شوية، نقلل شوية، ده احنا كده هنشحت بعد كده، هنشحت والله. اهو احنا نقعد نبيع بطاطس بس كده، كده المطبخ بتاعنا هو التمام. عايزين بقى نحط تلاجة. طيب هو احنا عايزين نزود حاجة في المنيو، خلينا مثلا الناجتس دي. عايزة فراخ؟ عايزة فراخ بس. طب ما حلو نشتري فراخ، نفراخ اهو مفيش. عايز تلاجة؟ حلو مع، كنت لسه هقول معايا فلوس، ببص ما لقيتش معايا حاجة. فين يا عم التلاجة؟ هاتلي التلاجة. التلاجة بكام؟ 150. هنجمع حقها دلوقتي حالا اهو، اهو 150 اهي اهي. الله، حطينا التلاجة. عايزين بقى نضيف ال نضيف فراخ، 5 فرخات بس كفاية. تعالى يا عم بتاع الأكل، عايزين نظبط الديكور شوية يا جدعان عشان التبس بتاعهم يعلى. مش عارف، عايزين نحط مزيكا مثلا ب150. حلو اهي. الله بص، هي مزاجك ايه ده؟ ده انا اول ما شلتها زعلوا والله. ما ينفعش احركها؟ طب حلو. ايه ده؟ ايه خرابي؟ لا يا عم ما تشيلهاش يا عم. واحنا كده الفراخ جهزت معانا، ممكن نحط بقى الناجتس دي معانا. الله، ضفنا صنف جديد للمنيو يا جدعان. بصوا يا جدعان، انا هشيل الباب بتاع الاستاف ده، لحسن الباب ده انا مش عاجبني. اهو اهو، بسرعه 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 بسرعه. الله، نو نو فراير، ده انا حاطط لكم 2 يا عم. من انت عايزين اكتر من كده؟ ايه انت عايز كمان فراير يعني؟ خد يا عم واحده كمان اهي، اهو قلات بطاطس. يلا يا عم. ايه ده، انا معيش حق. ايه بكام؟ ب100. طب انجز انجز انجز، الناس هتزعل، الناس هتزعل يا عم. عشان الناجتس كمان، ما انا زودت صنف جديد في المنيو. هو فراير اهو، واحدة حطيت لكم واحدة. يلا يلا اشتغلوا اشتغلوا، احنا عايزين كمان موظفين. خد يا عم منزل. ايه يا جدعان انا بخسر ليه؟ هو انا لسه ما شلتش دول. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ الحقوا كده. ده في فار فار والله العظيم، اهو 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 فار اهو داخل المطبخ. يا خراب اسود، الزبانة هتطفش هتطفش مني. بسرعة يا عم. ايه ده؟ فين مصيدة الفران؟ عايزين احد يروح يضربه يا جدعان والله. فين فين؟ اهو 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 اقف. يلا هنا يلا. فين؟ لا الحمد لله خرج بره، خرج بره الحمد لله. ديكوريشن حلو، الناس دي متمزجه. عايزين بقى نشيل دي كمان اهي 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 اهي، نحط بدلها كراسي. الله الفلوس بدأت تزيد والله. اهو اهو 1 2، نزود كمان يا جدعان. هات لي هات لي كراسي، هات لي كراسي عشان الناس تخش. يا جدعان الفراير، يا جدعان الفراخ. طب ما الراجل بيجيب فراخ اهو. لا احنا عايزين كمان استورج، واحده من اللي هي بتشيل ال، مش معايا فلوس. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه يا ابني انت بتعمل ايه يا ابني؟ اتحشرت كده ليه؟ ريتشارد ولا ريتشارد، هطردك يلا، هطردك يالا يا ابني هطردك. انا عايز اطرد ريتشارد ده يا جدعان، ما بيعملش حاجه. هو فين؟ تعال فاير. يلا يلا اطلع بره يلا. احنا عايزين كمان عمال، عايزين كمان 2 اهو. ده الاستورج اتملت على اخرها خلاص كده. ما انا لسه حاطط واحده هنا دلوقتي، انت بتحط فين يا عم؟ اهو اهو كده يا شباب، اكون خلصت حلقه النهارده. زي ما انتم شايفين بقى عندي مطعم كبير جدا وما شاء الله بقيت غني. فلو عجبك الفيديو ما تنساش تحط له لايك، ولو اول مره تشوفني فعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد. انا كل مره مش عارف اقول لكم سلام ازاي. طب سلام.